فبيجي في الاخر نادي بتروجيت المحترم بيفاجئنا بهدف. انا بعتقد ان هو بدايه الغلطه، بدايه الغلطه من دونجا. سيبك من موضوع عبد الله السعيد، لان مع عبد الله السعيد ما بيدافعش كده كده يعني، انما اللي المفروض ان هو يخش على اللعيب اللي احرز الهدف ده. عمل فيك لعبه بلدي قوي، لعبه يعني بصراحه يعني ما بنشوفهاش الا في الدورات الرمضانيه او في الحواري، الحته اللي هي لف ده بالكوره كده، انت لو مديت رجلك هتاخدها يعني، ولكن كلفتك كده ولف وقام جاي شايط تروح تخبط في القائم وتخش. لو ما كانش ربنا يعني اتدخل على طول، وفي بعد السنتر نادي الزمالك وعبد الله السعيد عمل الكره طويله لناصر منسي، انت ما كنتش هتتعادل. فانا قبل ما يخش فيها الجون لازم الوم على دونجا. هنا ايه الترقيصه اللي انت ترقصتها دي؟ ده لعب حواري يعني.